السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد من سلسلة العودة للمدارس. اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا pancakes وأيضا waffles بطريقة جد سهلة وبسيطة. غنحضروا واحد الكمية كبيرة وغنحتفظوا بها في المجمد باش نوجدوا فطور ساهل ولذيذ لوليداتنا في الأيام الأسبوع، أيام ديال المدرسة ملي ما كيكونش الوقت في الصباح. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وتستافدوا من هذه الوصفة، ونبداو بسم الله بالمقادير. هاد المقادير هذه غنحضروا بها البانكيكس وايضا الوافلز، كتعطينا واحد الكميه كبيره. غنحتاجوا 350 غرام من الدقيق الابيض اللي ممكن نغربلوه في الغربال او نحركوه هكذا بالخلاط اليدوي. غنحتاجوا ايضا ملعقة إلا ربع من البيكنج باودر أو الخميرة الحلوى، ربع ملعقة من بيكربونات الصودا، وربع ملعقة صغيرة من الملح. هذه ملعقة صغيرة اللي عبرنا بها هاد البيكنج باودر والصودا والملح. غنحتاجو أيضا 160 غرام ديال السكر الأبيض، ممكن تنقصو أو تزيدو على حسب الذوق ديالكم والرغبة. غنحتاجو 2 بيضات يكونوا من الأحسن على حرارة المطبخ. غادي نحتاجو أيضا 600 مليلتر ديال اللبن يكون أيضا في حرارة المطبخ ما يكونش بارد، وغنحتاجو 150 مليلتر ديال الحليب. ممكن نحتاجو فقط لهاد الكمية هادي، ممكن نحتاجو الأكثر، ممكن أيضا تكملو بالماء. غنحتاجو 160 مليلتر ديال الزيت النباتية و2 معالق كبار ديال الفاني اللي ممكن تعوضوها بسكر فانيلا. نبداو إن شاء الله في تحضير البانكيكس والوافلز ديالنا. عندي هنايا الدقيق الأبيض اللي ضفت له البيكنج باودر، البيكنج صودا والملح وأيضا السكر، وغنخلط مزيان حتى تندمج هاد العناصر هذه مع الدقيق الأبيض. في الوسط غنضيف 2 بيضات، غنضيف 2 معالق ديال الفاني، أيضا غادي نضيفو الزيت النباتية، ممكن تعوضوها بالزبدة مذوبة إلا بغيتو أو تخلطوا ما بين الزبدة والزيت. غنحتاجو أيضا اللبن اللي غنضيفوه. هنايا ضفت هاد الكمية هادي ولكن من بعد غنضيف الكمية المتبقية وغنبدا نحرك وانا كنضيف الحليب واللبن حتى كنحصل على واحد الخليط يكون ثقيل شويه. حنا عارفين بان الخليط ديال البانكيكس كيكون ثقيل ماشي بحال الخليط ديال الكريب، كيكون خفيف بزاف. فكنبقاو نخلطو، نحاولوا اننا ما نخلطوش بزاف. بمجرد ما تندمج هاد العناصر هذه ونحصلوا على خليط ثقيل صافي كنتوقفوا من التحريك. صافي حصلنا على الخليط اللي بغيناه هو هذا. غناخد واحد سباتولا ديال السيليكون وغندوزها من الجناب وايضا من التحت باش نتاكد بان الدقيق كله تخلط مع العناصر السائله، ما بقاليش هكذاك الدقيق متكتل لتحت. هاد الخليط هذا ما كنحتاجوش اننا نريحوه مباشره، كنبداو نطيبوه. هنايا في الاول استعملت هاد اللاطه هذه ديال الضو، دهنتها بالزبدة ومن بعد غنمسح هذيك الزبدة. ما كنخليوش الزبدة بزاف باش كنحصلوا على البانكيكس كيكون محمر، فبمجرد كندهنو واحد الدهنة خفيفة بزاف. غنبدا نطيب هاد البانكيكس في هاد اللاطة هادي ديال الضو، ولكن للأسف لأن الحرارة ما كتكونش متساوية في اللاطة كاملة فما عطانيش الشكل اللي بغيت. وغتلاحظوا في الأخير الشكل ديال هاد البانكيكس هادو كيفاش غادي يجي، الشكل اللي طيبته في اللاطة ديال الضو. كيف ما كتلاحظوا هنايا هاد الشكل هذا واخا جاو زوينين في الطعم ديالهم الا ان الشكل ديالهم ما عجبنيش. ف مجرد ما طيبت هاد الكميه هادي غنكمل فوق المقله ثقيله فوق البوطه، المقله الثقيله اللي كنطيبوا فيها المسمن غنوضعها فوق البوطه حتى غتسخن مزيان. عاد غنبدا نطيب فيها هاد البانكيكس هادو. ضروري ما ندهنوها بالزبده ونمسحوا الفائض باش يعطينا هذاك اللون. فكيف ما كتلاحظوا هذه هي المقله اللي كنطيبوا فيها المسمن، ولكن ضروري اننا نخليوها تسخن مزيان والا هذيك الخليط ديال البانكيكس غادي يلصق.
فكنستعمل ملعقة ديال العبار، ملعقة اللي فيها القياس ديال ملعقة كبيرة. كنوضع الكمية وكنخليها ثواني معدودة، لأن حنا عارفين هاد المقلة هادي ديال المسمن كتسخن بزاف. نخليو درجة الحرارة تكون منخفضة شوية. كيف ما كتلاحظوا لينا نغفلوا عليهم غير شوية كيتحرقوا. بمجرد ما كنوضعوا 3 ديال الحبات ديال البانكيكس كنقلبوا 3 الأخرين، وكنحيدوا 3 الأولين، يعني دغيا دغيا كيطيبوا هاد البانكيكس، ما كياخدوش وقت بزاف، خصوصا إلا كانت عندنا مقلة كبيرة فحال هادي. وهاد الخليط هذا ديال الكمية عفوا هاد الكمية ديال هاد الخليط كتعطينا كمية كبيرة ديال البانكيكس، خصوصا كيف ما لاحظتوا أنا عملتهم غير صغار. يعني هادو ديال الأطفال الصغار، ما يحتاجوش أننا نعملوهم كبار ياكلوا منهم غير شوية يبقى داك الشيء كيضيع. فنعدلهم غير صغيورين كافيين للدراري الصغار. بالنسبة للوافلز غنسخّن الجهاز ديال الوافلز حتى يسخن مزيان، وغندير شوية ديال الزبدة ما نكتروش، وغنوضع كل واحد كيعرف الكمية اللي كتحتاج الماكينة د الوافلز ديالو. أنا غنوضع هاد الكمية هادي وغنسد وغنخليه كياخد تقريبا واحد 3 ديال الدقائق وكيكون عندنا واجد. البانكيك ديالنا كيف ما كتلاحظوا كيجي خفيف ورطب، وتا اللون ديالو كيجي زوين. هذا حضرناه في المقلة ديال المسمن، هذا اللي كنحضروه باللبن والبيكين صودا أو بالصودا ديال بيكربونات الصودا، كيجي هشيش بزاف. هذا هو اللي طيبته في اللاطة ديال الضو، للأسف ما جاش الشكل ديالو زوين بزاف. نحاولوا أننا ما نخليوهش بزاف باش ما يتحرقش. وأحسن حاجة هو نستعملوا سباتولا ديال السيليكون باش نقلبوه فوق المقلة. كيف ما كتلاحظوا كيعطي كمية كبيرة، وأيضا الوافلز حتى هو كيعطي واحد الكمية كبيرة. الشكل ديالو زوين، وأيضا المذاق ديالو لذيذ بزاف. بالنسبة لطريقة الاحتفاظ بهاد البانكيكس والوافلز في المجمد، غناخد واحد الصينية نتأكد أنها كتدخل في المجمد. غنوضع واحد البابي سولفيريزي، واحد الطبقة ديال البابي سولفيريزي من تحت، أو ممكن توضعوا بلاستيك الغذائي، وغنستف هاد البانكيكس هادو بحال هاد الطريقة هادي. غنعاود نوضع واحد القطعة ديال بابي سولفيريزي أو بلاستيك الغذائي اللي متوفر عندكم، وغنكمل القطع ديال البانكيكس. بالنسبة للوافلز قطعوهم على حسب الرغبة. إلا كانوا وليداتكم كبار ممكن تعطيوهم حبة كاملة، إلا كانوا صغار راه نصف حبة كافية. كنقطعوهم وكنوضعوهم أيضا في الصينية وكندخلوهم للمجمد حتى يتجمدوا مزيان كيقبطوا راسهم، وكنجبدوهم من المجمد وكنوضعوهم في كيس بلاستيكي. أنا في الحقيقة ما خليتهمش يجمدوا، غير جمعتهم بحال هكداك. ما كيلصقوش بزاف في بعضياتهم إلا ما جمدناهمش، ولكن من الأحسن أننا نجمدوهم بحال هاد الطريقة باش نتأكدوا أنهم ما غاديش يلصقوا في بعضياتهم، ونهار اللي نحتاجوهم نجبدوهم مباشرة بدون أي مشاكل. بالنسبة للورق سولفيريزي أو ورق الطبخ نطويوه ونعاودو نستعملوه، ما كيوقعلو حتى شي حاجة، كيبقى جديد. كنوضعوهم في المجمد، ونهار اللي نحتاجوهم من الأحسن أننا نخليهم يطلقوا راسهم تقريبا واحد نصف ساعة، نسخنوهم في الفران أولا في الآلة ديال البانيني وكيكونوا واجدين للاستعمال. بالنسبة للبانكيكس كنسخنوهم يا إما فوق المقلة يا إما في الميكرووند، ما نكتروش بزاف باش ما ينشفوش. وبكل سهولة ممكن نقدموا فطور رائع للأطفال ديالنا بدون تعب، ثواني معدودة وكيكون هاد الفطور هذا جاهز. طبعًا التقديم كيبقى على حسب الرغبة، ولكن من الأحسن أننا نقدموه مع شوية ديال العسل والفواكه اللي متوفرة عندنا، الفواكه الموسمية اللي كاينة. كنتمنى إن شاء الله هاد الفيديو هذا يكون عجبكم واستفدتوا منه، عطاكم أفكار إن شاء الله باش تحضروا فطور لوليداتكم.
مرة أخرى كنقول لكم بداية سنة دراسية موفقة للجميع بالنجاح والتوفيق إن شاء الله، وشهية طيبة، ونتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم.